عمي زكي جبد لنا، شوف حبه اجبد وصاي اللي جاتك عتير. حبه روح افسخ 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 يا ولدي، افسخ السلعة، افسخ افسخ يا ولدي السلعة البضاعة. ورينا يا خويا، اصبر اصبر دقيقة يطلعونا برك. السلام عليكم، مرحبا بكم وصحة فطوركم من قبل. مرحبا بكم بازار أميرات عين والمان سطيف يحييكم كالعادة كما وعدناكم وقلنا لكم باللي غير نوصلوا ان شاء الله للمحل نعاودو نديرو لكم live. واش ايوب؟ ça va؟ لاباس؟ الحمد لله. بارطاجيونا ال live الله يحفظكم. او كاين بضاعة، كاين بضاعة بقوة. ام توبة سلام، سلام عليكم السلام. راه كاين بضاعة بقوة بقوة بقوة. ها عندك، ها عندك، ها عندك، ها عندك، دور عندي شوف السروال. ها اي والله، ها عندك سروال ثاني باهي ما شاء الله simple. واش نذير؟ ça va؟ لاباس؟ ها عندك سروال هذا في ال boyfriend هذا، ها سروال في الشبوبي ensemble قوة. مساء الخير، صحة فطوركم، مساء النور، الله ينورك. امي جنتي ام انوار روعة. طارق طارق خلو طارق خلو واش طارق؟ شعبلي شعبلي. او كاين البضاعة والسومة، السومة السومة هي المفيد. هيا ال partage وين راكم؟ ها عندك، ها عندك، ها عندك ب les couleurs، ها ب les tailles و les couleurs toujours. ها عندك موتيفات ربي يبارك ما شاء الله. ها عندك، ها عندك السروال ثاني toujours في ال boyfriend، toujours في ال boyfriend ثاني ربي يبارك. و les couleurs نتاع ال chemisier هذه la veste هذا البوليرو هذا مع ال chemisier الورد نتاعها يتبدل، يتبع البوليرو هذاك. وكاين فيه les couleurs، فيه ال rose وفيه ال rouge brique. والسومه السومه السومه السومه، احكي لي السومه، السومه ثاني باطل بلاش، باطل بلاش. السومه هذا صحة فطوركم. ام اروى السلام، صحة فطوركم، ربي يتقبل. عبد الحق داود ربي ينورك ان شاء الله، الله يسلمك. تزاده قلنا السلعة راهي كاينه وبقوة. لا l'affaire l'affaire عمي، l'affaire l'affaire. ها عندك، ها عندك، ها عندك، ها عندك ربي يبارك ما شاء الله. هذا لا 500 لا 600. ها عندك السروال كي داير، ها عندك ربي يبارك. السلعة هذه درك هاي كاينه في الحانوت، مرحبا بكم اللي حب يجي مرحبا به. السلعة هاي متوفرة درك. هذا les modèles اللي نعتناهم لكم هذو كامل 350. هذو روبه ولا ensemble ولا كاع 350. هاي 350، 3 بمليون متالي كاع. ها عندك ب les couleurs، les couleurs و les tailles، يلبس من 6 سنين حتى ل 12 سنة، من 6 حتى ل 12. هذا فيه 6 سنين، 8 سنين، 10 و12. ها عندك بارطاجيو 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 ال maximum. احنا هذا وين درنا ال live ما لحقتوش retard. les modèles راهم كاينين بزاف ما شاء الله. ها عندك هذا ثاني موديل واحد اخر ثاني ربي يبارك ما شاء الله ب les couleurs تاعو toujours. هذا ثاني دار 350، هذا 350، 3 مليون. قرب اخالي قرب، ارواح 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 قرب. كاين تاع الاولاد كاين تاع البنات. انت واش حقيت بنات ولا اولاد؟ بنات. شحال العمر؟ هذا يلبس من 6 سنين حتى ل 12 سنة، من 6 وطلع. هذا هذو كاع 350 وراه فيهم les couleurs، راه فيهم les couleurs. ها عندك 3.5 كاع 350 كاع كيف كيف، وكاع من 6 سنين ل 12 سنة. ها عندك، ها عندك هذه كي مدام، هذه كي مدام، هذه كي مدام. صحة فطوركم راه ايلو الله يسلمك اختي زاده. هذو قلنا راهم كاع 350، 3 بمليون متالي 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 متالي. ما كاش اللي قال له راه سنة غالية وما على باليش. اي كلش باطل هنا، كلش يترحى عندنا هنا. ها الله يبارك، الله يبارك فيكم ان شاء الله. السلعة هاي كاينه. ها عندك des couleurs، هذا couleur تاع ال bleu هذاك نعتنا ال bleu نتاعو هكذا يا اخي. سروال ثاني باهي ما شاء الله، 3 pièces ب 350، 350 الف، 3 مليون toujours. وكاين ثاني تاع الاولاد، les ensembles تاع الاولاد كاينين، راهم كاينين. من هي شوف اش بد من هي، اجبد زاكي، اجبد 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 زاكي اجبد. هذا ال couleur تاعو الاول نعتناه في ال rose هكذا. اي والله. او كاين les modèles ثاني، ربي يبارك. ها عندك هذو 350، ثلاثة بمليون. ها عندك 350 ألف. ها عندك بصحتهم إن شاء الله، بصحتهم. عندك ربي يوفقكم ويوفقكم، آمين وإياكم. عندنا تاع الولاد، دوكا نوصلوهم تاع الولاد، كاينين بالبزاف. اقرا لي شحال مكتوب، اقرا لي، تلقاني كاتب فيه surcoté، ثماني كاتب فيه 280. اجبد لي نشوف، زوج ب 550. اجبد لي نشوف، اجبد لي طراش، اجبد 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 وشوف شحال راه يلبس. هذا الصغير هذا يلبس 1 5 واقيل من العام ل5 سنين هذا normalement. عاود confirmer ليه. ارفد ارفد ارفد، البوليرو طاح لك، ارفد شوف البوليرو طاح لك. ربي يبارك، الله يبارك فيكم، صحة فطوركم، الله يسلمك ان شاء الله كامل. وشنو فيها؟ كاع les modèles كاع فيه من 6 ل 12. هم بلا صحة فطوركم، الله يسلمك، عايشك. من العام ال5، من العام ال5 كاع. هذا شحال قلنا؟ 280. هذا الموديل 280 الف. عندك 3 pièces، tricot مع la veste تاعو بالجين. سنين. لا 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 لا، لا. غالطين برك. عليكم السلام، قرب قرب خالي قرب، مرحبا بك. هذا دار 280، زوج ب 550. 9 شهور. هذاك 9 شهور ريه. فيها. 9 شهور هذاك. زيد شوف زيد شوف زيد شوف، 9 بالك حتى العامين، بالك يلبس من 9 شهور حتى العامين. عادي normal. هذا شحال قلنا داير؟ 280، 280. تاع البنات كاين، تاع البنات من 6 سنين حتى ل 12 سنه. الصغار ما كانش في هذا، الصغار كاينين في الحانوت. الصغار كاين موديلات فوق. كاينين في الحانوت، كاينين في الحانوت ثاني موديلات باهيين، ودوكا نزيدو نديرو لهم prix ثاني باهي كاع، ما تحيرش روحك. زيد نعم. وين البازار؟ اطلع اطلع، اطلع. عندك هذه ب la chemise هذه، هاي والله طالعه من هيك. عندك هذه بالشميز تاعها والسروال تاعها ثاني، ما شاء الله ربي يبارك. نادر جبدنا شوية على الضوء برك، اروح منا على الضوء برك. هاي والله عندك 3 pièces دارت 280 الف. بارطاجيو لنا ال live، بارطاجيو لنا ال live، رانا من صباحنا 50 واحد، 40. بارطاجيو، على بالي بلي كاين ناس راهي راح تصلي، كاين ناس راه ما على باليش انا مع الماعن. كاين واش مختار؟ واش لاباس؟ طرق لاباس. عندك ثاني في البارا، عندك capitaine هذا، ها بثلاث نجمات. عندك بالسروال تاعو ثاني والتريكو تاعو، عطينا نشوفو التريكو تاعو بال capuche. عندك والتريكو تاعو ثاني، ربي يبارك. ها هذا ثاني 280 هكذا، 280. زيد اعطيني شوف شنو عندك. 280، او يلبس من 9 شهور او عندك. هاي والله نظم روحك في. هذا كيف كيف. ها عندك، لا لا، تلقاه من 9 شهور العامين، وكاين من العام ل5 سنين، وكاين كاين. هذا في ال para في ال gris، هذاك في ال vert militaire، هذا في ال para في ال gris. ها الله يبارك، ربي يبارك فيكم ان شاء الله، مرحبا بكم. عندك ثاني موديل باهي هذا بال capuche تاعو. ها هنا عاد تشوف ال prix de gros تاعو شحال كان. ها شفتو شحال كان؟ احبس برك. عندك كان يدير 345 وبعد رجعوا 300، وحنا جبناه قل من ال prix تاعو طول، قل من ال prix تاع الجملة كاع. هذا راهو 280، زوج ب 550. عندك الله يبارك ما شاء الله. زيد زكي، واش لقيت لنا تم؟ راه كاين هنا ثاني في الكرتون. كاين موديلات، كاين هذا ثاني. عندك هو فيه ليك هذه فيها كيما راهي هكذا، وفيها normalement ال gilet تاعها في ال bleu، وكاين السلعة كاين. نقول له اصبر شوية برك دوك نعطيو لك. عندك ب la chemise تاعها وفيها محزمه وفيها porte-clés. هذه ثاني 3.5، 3.5، هذيك 3.5 بالتريكو والسروال، 3 بمليون. هذه ثاني ها 350، يلبس حتى ل 12 سنة. هذا يلبس من العامين حتى ل 12 سنة، هذا يلبس من العامين حتى ل 12 سنة. زيد له الحزامة تاعو وال porte-clés تاعو، راهم معاه الحزامة وال porte-clés، فتحتهم طاحوا هنا normal. زيد من حتى. هاي والله معاه porte-clés ومعاه حزامة تاعو. هاي والله زيد هذاك ثاني موديل، هذاك موديل. هاي كاين السلعة كاينه. هذاك موديل حل لنا نشوفوا اخويا وراك رايح. هاي وين اللي قلت لك بالجيلي تاعها في ال bleu. ها هذاك série، ها. وراهي الروبه تاعها تختلف les couleurs تاعها يختلف. افتح غير من تم برك، افتح غير من تم برك. وفيهم les tailles، هذاك فيه ال bleu وفيه ال noir تاعو، وكاين la quantité ربي يبارك ثاني، الله يبارك. خاوة زينة ربي. او عبود ربي ينورك، صحة فطورك، سلعة وسومة ام زينب، الله يبارك فيك ان شاء الله. ابو انس جي ربي يبارك فيك. ام زينب ربي يبارك فيك، الله يبارك. اصيل سحنون الله يبارك. بين سلعة هايلة كيما راكم تشوفوا، سلعة ثاني ناس بكري واش يقول لك كي تشوف العين تترك السوال. مرحبا بكم، روحوا تشوفوا السلعة. ها عندك هذا بال capuche تاعو، ال capuche تاعو démontable، تحب تركب تحب تنحيه. التريكو تاعو مع ال couleur تاع ال capuche، سروال كيما راكم تشوفوا فيه، 3 pièces ربي يبارك ما شاء الله. ها عندك هذا ثاني 350، 3 مليون. هذا كبير نتاعو برك، هذا الكبير نتاعو ثاني بال porte-clés وكاع. وهذا ثاني deuxième couleur تاع ال noir تاع قبيل. ها عندك ثاني ربي يبارك ما شاء الله. هذو كاع 350، وكاين موديل تاع 250 دوكا بالك نلقاوه، الله اعلم نلقاو منه. سلعة راهي كاينة وبقوة، سلعة راهي كاينة وبقوة، الله يبارك ربي يبارك فيك كبرياء. ها وشنو؟ قلب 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 برك تلقى، شوف من هي، شوف من هي، قلب برك، شوف هذاك وينو. شوف هذيك شواله كبيرة، هذيك تابعة لل sachet الصغيرة ال noir اللي هبطوها قبيل. ابعث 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 تروح. هذا ال porte-clés تاعو وين؟ هاو ليك مع ال porte-clés تاعو، هذا يجي في sachet، هذا ال porte-clés يتعلق هكذا. ها عندك شحال جبتو بوديات تاع بنات، ياك ما جبتو بوديات تاع بنات، بوديات لا ما جبناش، وانما جبنا des ensembles نتاع بنات، وجبنا روبات نتاع بنات. هاهم وين les ensembles، هاهم كيما هادو. وجبنا ثاني روبات نتاع بنات يلبسوا من 6 سنين حتى ل 12 سنة، كيما هذه الروبه هاي وين ثاني باهيه ما شاء الله. ها او فيها les couleurs، هذه تجي النص تاعها بالجين كيما راكم تشوفوا هكذا. هذا الموديل ما نعتناهش، هذا افتح لي تشوف. هذا كاين les modèles، وكاين هذه فيها les couleurs، او فيها les couleurs. هنا الورده تختلف، تجي بالموف ولا بال rose ولا بال vert، normalement ال vert ولا ال bleu. ها ثاني ربي يبارك ما شاء الله، تلبس من 6 سنين حتى ل 12 سنة. قلتها هذه دارت 350 ثاني، 350. ايه كاع 350. l'ensemble هذا ثاني 350. ها عندك 350، 3 مليون بالسروال نتاعو ثاني boyfriend ربي يبارك ما شاء الله. فيه les couleurs. هاي والله الروبه دي تختلف، كاينه فيها الورده ال rose، وكاينه الورده الموف، وكاينه الورده الزرقاء. هذا ثاني في ال vert ما نعتناهش، هذا الموديل في ال vert هذا نعتنا فيه ال marron، ماشي ال marron، rouge brique، ونعتنا فيه couleur bleu. هذه حبه كبيرة كاملة، هذه تلبس 12 سنة. ربي يبارك ما شاء الله كيما راكم تشوفوا، قوة قوة قوة، وسومه بلاش. ها عندك سومه بلاش، والزوالي وجد روحك للتقلاش. ها عندك مرحبا بكم. هذا ثاني قلنا داير 350. زيد عطينا نشوفوا ذاك الموديل وشنو. معليش حط على الجهة برك عادي. ها عندك هذه ثاني كيف كيف نعتنا فيها couleur واحد. ها عندك 350، هذه نعتناها مقبل. هذه لا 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 ما نعتناش، نعتنا ال rose تاعها هذه. وراهي هذه في الورده نتاعها تبدل، قلنا فيها الموف وفيها الزرقاء وفيها ال rose وفيها الخضراء. هيك ال rose هاي كاينه ثانية انا جبنا منها، هاي كاينه. زيد هذا هاوليك السروال نتاعو، هاوليك la chemise نتاعو مع البوليرو، داير قلنا 350، 3 مليون، 350، 3 مليون. والبنات هذو القش نتاع البنات يلبس كامل من 6 سنين حتى ل 12 سنة، من 6 حتى ل 12. اي والله. ومازال كاين les ensembles تاع الاولاد، دوك نزل نعطيكم هذا موديل واحد اخر، هذا ما نعتناهش، هذا ثاني يدير 350، هذا الموديل 350. وفيه les couleurs ثاني، او فيه les couleurs هذا، ها ال deuxième couleur تاعو في ال rose ثاني قوة ربي يبارك. ها عندك بالعقل برك نحيت البوليرو. هاي والله سقمها برك غير بالعقل. هاي والله، هاي والله ثاني ربي يبارك ما شاء الله. هذه قلنا من 6 سنين حتى ل 12 سنة. اي ربي يبارك. وسومه ثاني ارض سومه 350 الف برك. ها لا 600 لا 400 لا 500 لا 550. ها عندك. وهذو les modèles نتاع الاولاد راه فيهم الصغار وفيهم الكبار، هذو راه فيهم الصغار وفيهم الكبار. هي السبته ومع ال porte-clés ومع ال capuche نتاعو démontable، قلنا يركب ويتنحى، تحب تركب القلموله تحب تنحيها. زيد هذا شحال دار؟ اصبر شوف، هذا من العام حتى ل5 سنين. شحال دار هذا؟ 250. ها عندك، شدي هكذا للضوء برك. voilà، هذا دار 250، هذا 3 pièces. هاي والله 3 pièces ب 250. ها عندك السروال تاعو، ها عندك ال veste نتاعو كيفاش تجي دايره. هذا دار 250، يلبس من عام حتى ل5 سنين، من عام حتى ل5 سنين. اعطيني motif ات تاعو الاخرى، او بصح ما تخلطوش السلعة مع بعضها، راه كاين تاع 250. وينو هذا؟ لا، هذا وحده. شوف لي الشكاره نتاعو شحال فيه الشكاره نتاعو، الشواله نتاعو واش marqué فيها؟ sac poubelle شحال marqué؟ ها هو marqué. هذا normalement تاع 350 هذا. كاين 350، كاين 350. شنو هذه الريحة؟ هاي 250، هاي تحت 200. هاي والله. اسمه 250. هذا 250. إيه، شوف لي الشواله برك شحال راه marqué فيها، شوف لي الشواله شحال راه marqué فيها برك، تلقى ال prix. نكاتب لهم ال prix تاعهم، نكاتب. المرة درنا ال prix في السيريات وحطيناه من داخل. زيد عاود شوف ال série ذاك، راه كاع السيريات فيها. ها هو الفوق 250. هيه، مانيش غلط، 250. هاطينا نشوف ها الهضرة. هذا شحال يلبس ثاني؟ عام، من عام ل5 سنين. ها عندك ثاني، ربي يبارك. ها عندك بال capuche تاعو، سروال ثاني، وفيه les couleurs، فيه ال bleu هذا clair، وفيه ال bleu foncé، وفيه ال noir. ها وليك ال noir تاعو ثاني، ربي يبارك، من عام حتى ل5 سنين. ها عندك، ربي يبارك ما شاء الله. قلنا دار 250. هاي والله ensemble باهي عيادي. ها عندك، فرح وليداتك ياك الليل وراك. ها عندك، ربي يبارك، التريكو تاعو demi-manches. ها عندك la veste نتاعو، تحب تطبقها، ها عندك القفله تاعها، تحب تطبقها، تحب تخليها كيما راهي. السروال نتاعو ثاني باهي ثاني و simple. ها عندك ما شاء الله، ها عندك يعني ما شاء الله. هذا 250 قلنا. شوف تاع 250 ديروا في sac نتاعو وحده، عاود رجعوه حطوا ودير له ال série نتاعو، هذاك ال sachet نتاعو اللي كان مكتوب فيها ال prix، هذاك ما تحلوش هذاك، خليه معاهم ودير له ال sachet ات نتاعو، sachet تاع ال série، استغفر الله، اللي مكتوب فيها 250 ديرها لداخل، او باه ما نغلطوش في ال prix. شوف النذير، هذيك مكتوب فيها 250. 350. هذاك خاطي تاع 350، اللي مكتوب فيها 250 ديرها لداخل باه ما نغلطوش في ال prix. ربي يعاونكم وصحة فطوركم. عبود زين، ربي ينورك يرحم والديك. 250 هذا تاعو على زوج ب 550. 280 هذا واش بيه؟ يعني كاين لقيت من الداخل درت في ال sac. لا لا، ثبت الموديلات، ثبت الموديلات، ثبت. ها عندك هذا تاع 350 تاع البنات، هم ساهلين. البنات. ماهلين. كاع على بعضها. تاع البنات روبه ولا ensemble كاع على بعضها 350، حطهم مع بعضهم normal، هذوك تقدر تحطهم مع بعضهم عادي. ها هذا قلنا موديل ثاني باهي ما شاء الله. ها عندك دار ب 350، ها 350 ثاني، ربي يبارك. ها عندك في الجي السروال تاعو من تحت، ها عندك السروال تاعو في ال boyfriend يعني ما شاء الله، ربي يبارك. ها عدي معاك انت، عطينا نشوفوا هذاك. هذا شحال درنا له؟ 280 الف. ها وراه واش عنده؟ في 3 pièces، ما عندوش حزامه يا اخي. لا لا، هاي الحزامه تاعو هنا. هاي والله ثاني، ربي يبارك ما شاء الله. ها عندك وفيه les couleurs، فيه les couleurs. ها عندك la veste تاعو، ها عندك التريكو تاعو، ها la veste نتاعو ماشي قفالي بال fermeture. ها عندك ما شاء الله، ربي يبارك. ها سلعه في الباهي. ها عندك وفيها les couleurs قلنا. ارحي يا بابا ارحي. هذا دار 280 toujours، 280 زوج ب 550. هذا في ال noir، عطينا نشوف. ها عندك في ال noir ثاني، ربي يبارك ما شاء الله، 3 pièces. عندك فاش يجي داير في اليدين لهنا بال fermeture تاعو ثاني، ربي يبارك ما شاء الله. tricot manches. تريكو ثاني، tricot manches، manches ولا demi؟ Demi-manches، demi-manches. اي والله تريكو تاعو demi-manches يعني قلنا ربي يبارك. وسومه ثاني في المتناول، سومه 280 الف زوج ب 550، سومه 280 زوج ب 550. Les couleurs فيه، شوف لي les tailles برك واش يلبس. شوف لي غير les tailles، نديكلارو les tailles باك شوي لبس. البضاعة هاي كاينة، مرحبا بكم. حبس live علاه نحبس؟ هذا couleur واحد اخر ثاني، وكاين فيه ال bleu foncé وكاين ال bleu clair. هو فيه كبير تاعو ثاني هو ثمة. ايناس حبس ال live، حبس ال live. شوف حبس ال live عندك ولا هو يمشي؟ ها او يمشي normal. ها يا سيدي ايناس هو يمشي live normalement، ما حبسش. نحسبها قالت لي حبس ال live، وهي قالت لي حبس ال live وانا قريتها. كاين شوف لي فيه les tailles شحال؟ من 3 ل 7. شوف هو راه فيه هذيك فيه، هذيك بيها الطار، عيط الطار. مو 3 صغير. هاي والله. شوف لما اقرا هذيك اقرا هذيك في يدك اليسرى، اقراها وش يلبس؟ 3 7. هاي والله هذا يلبس من 3 سنين حتى ل 7 سنين، دار 280 الف. هذيك يتابع عليه ثاني normalement، هذيك الكرتونه اللي تحته. زيد عاود شوفها برك. ابعث les ensembles تاع البنات والروبات تاع البنات، ابعثهم يروحوا. لامار هذاك ثاني، هي لامار كيدز هذاك الكبير تاعو واقيلا، هذاك الكبير تاعو. oui شوف لي شحال يلبس في الكرتون. ها من 6 ل 12. اي والله من 6 ل 12 ثاني كيف كيفه. اقرا لي كرتون شحال مكتوب فيه. 280 زوج ب 500. ايه ها 280 زوج ب 550. ها عندك زوالي، قلنا وجد روحك للتقلاش. ها عندك زوج ولاد باش تشري لهم ensemble ب 600، تشري لهم زوج ب 550. ها عندك زوج ب 550 ماشي واحد. ها عندك ربي يبارك التريكو تاعو قوة ثاني ما شاء الله. ها عندك في الجين ثاني باهي ما شاء الله، ولباس يلبس les tailles تاعو. ها عندك ربي يبارك السروال، عطينا نشوفوا السروال. ها هما تشقى ما تجيب له حزامه، الحزامه كاينه وال porte-clés هاو كاين. ها سروال ثاني simple ما شاء الله ربي يبارك. ها هذا 280 برك، 280 فيه ال noir وفيه ال bleu. هاك تلقى مخلطين سيريات كما هذوك، فيه ال noir وفيه ال bleu. لقيت ال bleu ولا ما لقيتش؟ noir برك. هو فيه 6 noir 6 bleu normalement. كرتون يجي فيه 6 noir 6 bleu، يجي مخلط. نكمل عندي connexion ناقصه، ممكن في ناس ممكن connexion ناقصه. ها عندك، وممكن signal بالك راكي ما كيش غالطه. ها عندك كاين اللي شغل، كاين اللي مراض يعني مساكن مراض ربي يشافيهم ان شاء الله. كي يشوفوا حاجة كيما هكذا ولا يشوفوا كيما نقولوا حنايا les prix كيما هاك ولا شوية يتغاضوا يوليو يديروا كيما هكا. يعني 280 هذا 280 زوج ب 550. ها عندك السروال تاعو قوة ثاني. ها عندك السروال كي داير ثاني ما شاء الله. la veste عندك نحن نشوف la veste نفس ال dessin تلقاها في la veste تلقاها في التريكو. وهذاك اللي راه عندك عمي زكي دار 3.5، هذا دار 350 الف. هذا او عندك طاحت لك يا الحزامه يا ال porte-clés، راه فيه وقيله porte-clés ثاني. ما فيش porte-clés؟ معليش اعطينا نشوفوا la veste. la veste راه تختلف فيها les modèles، فيها بزاف les modèles. ها عندك ربي يبارك في الجاية. ها عندك السروال نتاعها ثاني في الشبوبي في الهبوبي. ها عندك ربي يبارك ما شاء الله. هذا دار 350 الف. ربي يبارك يرزقكم امين واياكم ان شاء الله كامل. عندك دينا l'ensemble تاع البنات، l'ensemble تاع البنات خويتي رانا فوتناه. هاي كاينه حبه هنا، عطينا نشوفوا l'ensemble تاع البنات. ها رانا فوتناه، رانا قبيل نعتنا les couleurs تاعو، نعتنا les motifs. كاين l'ensemble، كاين روبه تاع البنات ثاني 350. كاينه روبه كيما هكذا. حبس شوية نضال برك، حبس برك، خلينا ما يتبان. حبس برك. ها كاينه روبه كيما هكذا دير 350، وكاين l'ensemble كيما هكذا. ها عندك ثاني نعتنا بزاف les modèles تاع l'ensemble، كاين عند 4 ولا 5 ثاني 350 كاع على بعضهم 350 les modèles تاع البنات. وكاين قلنا les ensembles تاع الاولاد. ركب له ال porte-clés تاعو، voilà ركب له ال porte-clés تاعو. ها عندك السروال تاعو. هذا شحال يلبس؟ هذا يلبس واحد 7 8 سنين. هذا 6 اي 6 بصح لباسه ما شاء الله. ها عندك بالحزام نتاعو ثاني والتريكو نتاعو. ها وليك ما شاء الله ثاني فيه tissu قوة تريكو، ومعاه la veste نتاعو. ها او سلعه راكم تحطوا فيها هكذاك بركه؟ لا لا لا، نضمن فيها منا. هاي ولا. كل اللي رايح يطلع الفوق. ها عندك فيها جيب صغير، معليش طلع الفوق للصاله باش تخدم السلعه باينه. ها عندك هذه، مرحبا بكم، السلعة هذه تلقاوها في المحل راهي واجده، يعني دوك اللي حاب يجي يشري مرحبا به. زيد واش راه عندنا ثاني؟ هذا راه فيه ال bleu، فيه كاين بزاف les modèles. هذا اللي تشوف فيه بزاف les modèles، هو كاع كيف كيف، بصح ال dessin تاعو تختلف، ال dessin تاعو تختلف. راه فيه واحد ثلاثة ولا اربعة les، شحال يا ربي، شحال فيه؟ ستة les modèles، فيه ستة les modèles. هذا ال dessin تاعهم تختلف، و toujours هذا dessin واحد اخرى، dessin واحد اخرى جاي هنايا شغل مقطع. اقرا ال ticket تاعو وين راه؟ هو فيه مخلط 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 من عامين ل 12 سنة normalement، 6 يسمى من 6 ل 12، من 6 ل 12. هذا ها عندك تريكو ثاني تاعو باهي ما شاء الله. قلنا هذا دار 350، 3 بمليون، 5 pièces تقدر تقول. احنا 3 pièces هذول يبانوا سروال و veste ومعاها التريكو تاعها، و les deux pièces الاخرين ال porte-clés والحزامه هذوك. اي والله porte-clés والحزامه، حزامه يعني هي المهمة بزاف. porte-clés ثاني ها هو اللي قلنا، افتح لي تشوف porte-clés تاعو. ها وليك ال porte-clés، ها كيجي داير، ها عندك ال porte-clés تاعو كيجي داير. ها هذا ال porte-clés تاعو، وفيه noir وفيه ال bleu، وتختلف قلنا ال dessin تاعو. هكا خليها عندك من بعد ديرو فيه ensemble. ربي يبارك فيك، عيش ensemble تاع بنات تلبس 10 سنين. فاتني live معليش. خالد خالد ولا قلنا فيه les motifs هذا، يو فيه les motifs، قلت لك فيه ستة على الاقل، ستة نتاع les motifs، او يختلفوا، تختلف ال dessin تاعهم، تختلف ال design تاعو، كاع يختلف. دوكا انا خالد ولا دوكا نعاودو السروال تاعو ثاني باهي ما شاء الله. قلنا دوكا نعاودو نوريجيستريو live برك. عاودو خويا خالد ولا ما على باليش شكون اسمه هذاك، خالد هذاك، دوكا نعاودوه برك. وانا قلت لك نعاودو نوريجيستري live، عاود انت la vidéo برك تلقى les ensembles تاع البنات. ومرحبا بكم، المحل محلكم بازار الاميرات toujours، عين ولمان ولاية سطيف. عندك الحزامة ثاني مقلشة ماشي زعما، عندك الحزامة شبوا بها. زيد واش راح نقول لكم، normalement نعتنا لكم كلش، وكاين بزاف les couleurs les motifs. ايه رد كل حاجة لبلاصتها، ومن بعد تجي خدمة سهلة. هذه ان شاء الله غير يعني اللي حب يجي درك مرحبا به ثاني. وغدوه ثاني ان شاء الله رانا نطرحوا السلعة، غدوه ان شاء الله نطرحوا السلعة يعني تكون منظمة، واللي حب يجي درك ثاني مرحبا به. عندك ربي يبارك ويزيد. امير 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 ربي ينورك، ربي يبارك فيك ان شاء الله. امير خويا سلعه قلنا هي كاينه متوفرة وبالسومه يعني. ها عندك les motifs، كاين les motifs. انا نعتنا لكم بالك 4 ولا 5 les motifs. ما يعجبكش هذا الموديل تلقى في ال noir تاعو، في même الاخر ثاني كيف كيف. ها عندك نفس ال dessin تاع التريكو مع ال dessin تاع la veste. ها عندك تريكو في ال demi-manches، والسروال ثاني باهي ما شاء الله. ها سروال ثاني simple، ها عندك ما فيش تخربيش بزاف، والسومه ثاني في متناول الجميع. السومه 350، 3 بمليون، اكيد تدي 3 راه نزيدو نقصوا لك 50,000. هاي واش راح نزيدو نقول لكم؟ المهم المحل راكم تعرفوه، مرحبا بكم. ها عندك البازار الاميرات عين ولمان، ها عندك مرحبا بكم. شكون هذا اللي يهدر؟ شكون هذا اللي يهدر؟ شكون ذا الواحد؟ ها؟ طول يكثر ان شاء الله. هذاك الموديل تاعش واش يحيى؟ واش راه مكتوب فيه هذاك؟ 280 تاع 280 يسمى la quantité راهي كاينه. ها 280 زوج ب 550، واحد ب 280، زوج ب 550. les modèles كاين، les couleurs كاين، قلنا غير القاصح. ها ب la chemise تاعو، la chemise تختلف فيها les couleurs، même هنا ثاني يختلف les couleurs، كاين في ال noir كاين في ال bleu. هذا فيه بزاف les motifs، هذا فيه بالك واحد 5 ولا 6 تاع les motifs. والسومه كاطو، سومه لوز، قلب اللوز، دبر راسك. سومه 280، وكي تدي زوج شحال يجيو؟ 550. 550. ها تما طايح. عندك يعني مش كيفوها، قلنا كاينين les motifs، كاينين les motifs. شحال راشي؟ صحة فطورك خويا، الله يسلمك، تزاد لاباس بريقلا. هاي نزلوا لنا السلعة، ارحوا لنا هذو البالات اللي قعدوا. ها 32. ايه عام صايمين ولاتين، ولا تغسل في الماعن تغسل، واللي راح يصلي راح يصلي، واللي راح يشريها مخرجوا الناس ثاني يشريو درك. ايه عاول اللي يدير في ال flan. ها يا السمينه يعرف غير ال flan. المهم ايش راح نقول لكم، صحة سحوركم وصحة فطوركم قبل، يعني هي صحة فطوركم قبل وصحة سحوركم، ومرحبا بكم والسلام عليكم وتهلاو في رواحتكم. وعليكم السلام.